السلام عليكم خواتاتي صحباتي حباباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايره النفسيه ديالكم مع هذا الكونفينمون؟ بدينا كتخفوا شويه الحمد لله. دونك كيف وعدتكم ديما طيله هذا الشهر ان شاء الله من احسن العيد الكبير غادي يكونوا تويدات خفاف ديال الصيف ديال الخروج ديال ديما. دونك اليوم جبنا لكم واحد التشكيله متنوعه مزوق الاولي. حنا غنشوفوا حاجه بحاجه. مرحبا سي مهدي. مرحبا الوالده. دونك على بركه الله. دونك شوفوا معنا هذا لو لان، سي لو لان امبريم، الوينات زوينين. قلنا متر ونص، جوج ونص على متر ونص. على متر ونص. جلبه ديال الصيف، الوينات صيفيين. دونك تقدر تنظن حتى الخدمه ما كتطلبش شي مجهود، لان الثوب مزوق، اما ملاقيه خفيفه ولا قطيه برقيق ولا شي حاجه. دونك فيه مجموعه ديال الالوان. كاين هذا الباج فلوري هكا بالكاكي والاورانج. عندنا هذا سي دو لان، سي لو لان ديال لابورطاسيون، ماشي لو لان الشينوا. نعاود نحكر. ها انت شوفها يوسف، شوف لا تيكستور ديالو. السيده ضروري خصو يتفور عادي يتخدم، هذه معروفه في لولا انه كيتفور عاد كيتخدم. دونك كاين فيه هذا لو فيغ، هذا هو اللي دوزنا مع المهدي. كاين هذا لو فيغ، فيه هذا الكحل مع هذا الباج كريمه. يجي جلبات زوين، يقدر يجي جلاب غير بالمونتاج، ما كيطلبش كاع الخياطه. تبغى ديروا جلابه وتخيطوا غير بدنو فريد، ما تخسر عليه لا سفيفه ولا عقيق ولا شوشه ولا حتى شي حاجه. ديروا غير بدنو فريد مونتاج، كيجي جلي البارويميه بحال لابسه كسيوه. دونك فيه الوان صيفيه رائعه، لبسوه مع اكسسوار مع صنداله في لون هكا، كيجي مزيون ورويمي. هادو اسواق روميين. دونك كلهم هاد الاسواق اللي كندوز لكم دابا متر ونص على جوج ونص على متر ونص. دونك كاين هاد الزرق النادي، كاين هاد لو غوز ابيض، انا كنخليك يوسف باش كتقبط في الثوب اكثر. وديما كنقولها لو لان يتفور عند الصبان اولا عندك في الدار اللي بغيتي، عاد خدميه ملاقيه على واحد خفيفه ولا مونتاج ودريس ولا غير مونتاج بدنو فريد خياطه مدفونه اش كامل. شنو دايره هاد اللون تخدموا بهاد لاكولور تحبي يجي زوين. دونك ها نتوما تشوفوا الالوان اللي كاين. وثاني نعاود نقولها سي دو لان، سي هادشي ديال لامبورطاسيون. كاين هاد لو باج مع هاد لو جون فلاشون، زوين. تا هو يتخدم بهاد الحجري ولا الباج ولا اي لون بغات السيده على حسب لا كولور. هذا الناس اللي كتبغي مخطط وينات وسوما زوينين صيفيين. لورانج لو جون، عندك بحال قوس قزح بليزيور كولور. لعبي بالفولار كي بغيتي ولعبي بالصنداله اي لون بغيتي. حتى هذا سي دو لان. الناس اللي ما كتبغيش اللوان بزاف باش جلبات، كنعاود ناكد فوري فزقي في الماء عاد لبسي اللي بغيتي. كاينه هاد الزواق هذا على الوينات فيه طابلو. ديما نحنا في لولا نوريكم واحد لولا اخر حتى هو لهذا اللي كل الارض ديالو بيضاء، غير الزواقه اللي فيه مطروزه. قرب يوسف باش يشوفوا الوشمه. سي ديلا حنا هذا فورناه باش نوريوكم الطيحه ديالو ملي كيتصور كيفاش كيطيح، كيولي طايح. نبيعوه كيجي جليلبات ولا يجي تقفطان في جوج ونص على متر ونص. دونك فيه هذا الرشمه. كلهم هادو اللي غندوز لكم عندهم بيضاء، غير الزواقه اللي مختلفه. هذه رشمه اون غري نوار.
هادو كلهم سي دي تيسو او بروموسيون. نشوف الخيط خيط 100% كوطون، اللي تنقول خيط ما تنبيعوش الهضره. داكشي اللي كاين واللي كنقيسوه بيدينا هو اللي كنوصلوه لكم. دونك هذا نفس الثوب غير هو بالزواقه مختلفه، طريزه مختلفه. راه الكليان اللي ديجا تقدم لعندنا وصلاتو وشاف لا كاليتي داكشي اللي كنقولوا داكشي هو اللي اللي كنحاولوا كاين. نوصلوا ليه راه تاق فيه. وشحال من سيده راه كدير الاراء ديالها وكتقول لك راه وصلتني السلعه والكاليتي زوينه واللوينه كاين زوينه. هذا طرزه بالورانج، واحد شويه د الوقت لان عندي موبيلات معكم بزاف باش نوريكم. كاين هذا بهاد الزواقه بالباج والمارون، كاين هذا هو توجور الارض بيضاء، توجور كنقول قطن فيه هاد الزواقه لورانج والفيغ. اذا هاد اللونان اللي ارضو بيضاء فيه 6 طرزات. دونك شوفي مزيان وسكريني شنو بغيتي. في هذا اللي ارضو بيضاء فيه 6 ديال الطرزات. دونك هذا سي دو لان اللون اللي الزواقه هذه راه طرز. قرب عندي السياسه باش يشوفوا واحد المعلومه بغيت نوضحها. سكو راه تيسو بغودي، راه ماشي لاصقه، ماشي امبريمي، ماشي ما ملصقاش بايه ولا شي حاجه. حيت ما كنحاولوا نوصلوا كيف. دونك هذا اللون اللي دوزنا لكم دابا. دونك غادي ندوزو اللولان، غادي ندوزو لكم الخيط الكوطون. كاين فرق بين اللولان وكاين فرق بين الخيط. هادو حتى هما تويبات صيفيه جليبات كبيبسات هكا خفاف في الدار اللي بغا يلبسوهم. وحسن الناس اللي كتبغي الرومي، الناس اللي كتبغي تخيط قوامج ديال الرومي او لي بونطالون لارج ديال الرومي حتى هما راه كيجيو. ها هو مخيطه فيها انا. دونك هادو سي دو كوطون. غنتقرب اوريدي. سي دو كوطون. دونك ها فيه هاد اللين، فيه هذا كي كتشوف لا ليزير ديالو كي قالت مدام كريمه تيسو امبورتي، ها انت كتشوف 100% كوطون ميد ان سبين ديال لاسبان، ماشي الشينوا، ماشي. نحاولوا نوضحوا لا كاليتي ديال التوب. دونك هادو كي قلت لك عيوس سي جوج ليبات مونتاج ضريس، لان كتقول لك قولي لنا الثوب وقولي لنا شنو يمكن لنا شنو يمكن لي نخيطو. دونك السيدات اللي هاد لي تيسو امبريمي ما كيطلبوش مجهود في الخياطه، تقدري ديريها غير مونتاج اولا ديريها بالتنوفريد اللي تنقولوا الخياطه مدفونه من الفوق، كتجي خفيفه. بغيتي تزيدي شي شوشه تلصقيها ولا شي حاجه هي با بروبليم. سينو بالناس البنات لي جون، انا ساعات الثوب تنشوفوا البنات الصغار، البنات اللي كيبغيو كيكونوا ملتزمه وداكشي، كتبغي قميجه طويله ولا كتبغي سروال وقميجه وداكشي، كيجي حتى في الرومي وفي القوامج كيجي مزيان. دونك الثوب كيصلح بزاف د الحوايج. دونك كاين هذا ها هو، شوف حتى هو الخيط ديالو بارد. شويه واحد فريسو. كاين هذا عطاو مهدي، هانتي شفتي فريمون ملي كنقول الثوب بارد راه بارد بارد وطيح. دونك هذا توجور في نطاق الخيط. كنعاود كنقول سي دي تيسو ديال لامبورطاسيون. شديت شطيه باش جبتهم في الحقيقه، ولكن كاينين لا في المغرب الحمد لله كلشي موجود كيجي حتى لعندك. كيف حنا كنوصلوا لكم السلعه ديالكم، كاينين الناس يمكن فين بالجمله كيجيبوا الثوب حتى لهنا للمغرب. دونك كاين هذا كوطون تنقول هذا توجور في نطاق القطن، وحفر معايا على الزواق وعلى الالوانات. دونك صحاباتي حباباتي اللي بغات جلابه، اللي بغات قفطان بلا حزام هكا بالدار شي حاجه خفيفه، والبنات بالنسبه للعشاقات الرومي او الملتزمات اللي كتبغي دير اون شوميز طويله، قميجه طويله او كسوه اون غوب، كيجي كساوي، كيجي قوامش، كيجي جليبات وطايح التويب ديالو ومبرد. كيبقى لك انتي الاختيار ديالك.
شتي الوينات اللي فيه كيجيك سيوات الصيف. دابا عارفين لا طوندونس لي روبس رجعوا على مود. دونك فيه هذا لا كولورسيه زوينه. واي حاجه قطن خيط ديما كنقول للعيالات فوض عند الصبان اولا في دارك عاد خيطه باش كومسا ملي تخيط ما تكونش عندك بروبليم بان الثوب يشرب ولا شي حاجه. شوف هاد اللون تا هو يوسف قرب ليه فريمون طايح. كاين هاد الزواق زواق بزاف فريمون. دونك الثوب موجود. اللي بغات شي حاجه سكريني مرحبا بها. تعطي شويه الزواقه باش نسهلوا علينا داك صور ليا حنا كنحاولوا نوضحوا الصوره. ايوا كنتعلموا وحنا كنتعلموا. كتبقى علينا مالك اخويا زوجة تزادينا البارح حنا تنتعلموا. صحاباتي حباباتي شوفوا شنو عجبكم ومرحبا بكم. شريتو مرحبا ما شريتوش مرحبا. المهم خديتو فكره شنو كاين وشنو نازل في السوق والزواوق اللي كاينين في السوق ولي كولور اللي كاينين. انا حكرت على اللوان دابا تشوفوا لا طوندونس اللوينات د الصيف بلا ما تخرجي مع الظروف الخروج صعيبه في هذا الكونفينمون. ها اللوينات كيجيو عندك حصل دارك وانتي لاك الاختيار. شوف هذا شحال زوينه. نسي السيفلون كيف كنقول جلابه كسوه قميجه بونطالون لارج اللي كنحسها دير على ذوقها. زادت عليك القطيله لابسي عليا كتزومي. ها يوسف شوف مزيان تعلم. يا يوسف حتى تتعلم كلشي كنتعلم. كاين هاد لو روز ها هاد الزويقات شد ليا في الزواقه باش الناس ما يعاودش تقول لك صور ليا ودير ليا. دونك باش تسكريني مزيان. هذا بيض هاد لا كولور. انا هاد لي تيسو تنقول الاغلبيه البنات الصغار اونفا لي فام موديرن شويه ماشي بلدي باسكو وينين. الثوب كنقيسو بيدي حتى نقول لكم طايح. علاش كنحلو باش تعرفوا لا فلويديتي ديالو الطيحه ديالو كي داير. ملي تهز هانتا طايح فريمون طايح مبرد. شلا زواوق لا عاودي كاين تبارك الله الخير موجود ديال الزواقات. لا خصيا باش تعزل مع خصيا كاين في كلشي في المغرب فين ما مشيتي كاين الخير فاش ما بغيتي في السوق في الماكله في الماعن حتى في بنادم كاين عطا الله ما تخسر هزينها الخايبه. المهم خلي هذاك رفينا نموتو. دونك هانتوما الزويوقات موجودين الحمد لله. دونك سكريني وشوفي شنو بغيتي ومرحبا وخدي فكره على الالوان اللي داخلين للسوق. دونك هادو اللي دوز لكم في الاول لولا الثمن. لولا مالك زنقل على الثمن شويه علينا حنا مازال غاليين. دونك لولا دوزنا الاول دوزنا معاه الانيلين روز ودوزنا موراه الكوتوني. هذا سورت دو كوتوني وفيه ان بو دو بوليستير ليجيرمون ماشي تنقول النساء تنقولوا البوليستير هي الثوب واقف نو داخل فيه شويه ديال ليجيرمون بوليستير ولكن فيه زويقه زوينين وتا هو مبرد وطايح. دونك
غندير كلشي، غنجمع كلشي ثمن واحد ماشي مشكل. اللي ليها ليها. هادي اوفر زوينه، بغيتي تهلاي في كليان ديالك تهلاي فيه ديما الحمد لله راضيين بالقليل والله بالحمد. دونك هذا خواتاتي صحاباتي حباباتي، هذا خفيف، ملي تنقول خفيف راه خفيف ولكن راه مبرد. شويه د البوليستير غنقول لي علاش قلت لكم فيه شويه د البوليستير، لان الثوب ملي تيكون فيه شويه د البوليستير ما يسو فخواص با كيتكمش، باسكو تعرفوها الحرير 100% كيتكمش، ولو تشري ب 1000 يورو واخا تشري ب 5000 درهم 10000 درهم لاصوا ديما تتكمش. دونك البوليستير هنا داخل ماشي داخل بالكميه اللي كيسخنك كيزمتك، لا داخل باش كيطيح الثوب ما كيتكمش. هذا هو الفرق بين لولا. لولا ما داخلش فيه البوليستير والكوطون ما داخلش فيه البوليستير، باش نكونوا واضحين. لولا راه معروف، واخا ما تشري من عند لي غران مارك لولا كيتكمش، هذا معروفه فيه والحلاوته بداك التكماش. دونك التويب هذا شحال رقيق. دونك داكشي علاش كنشرح لكم شنو الفرق ملي تيكون البوليستير داخل. البوليستير راه ماشي شي حاجه اللي تضيف في الثوب ولا كطيح من قيمه الثوب، غير ملي تيكون داخل بنسبه قليله تيعاون الثوب على الطيحه على لا طومبي ديالو. مي سينون ملي تيكون داخل كثر من الخيط، الكميه ديالو كثر من الخيط، باش كيكون الثوب سوا واقف كالباش سوا مزموت. فهمتيني يا يوسف؟ وي تسنت ما تسنت يا الثوبات هادو اللي كلهم كنقول لكم ديال هذا ديال نقرب عندي باش تبان لا ليزير ديال الثوب باش ما يكونوش الناس غالطين. دونك فيه هاد الزواقه اللي دوزت لكم مع المهدي الكحله الحمراء، وكاينه هادي لا السين بحال هذا كيجي رائع. جلبات كيتخيط بلو روج، هذا السيربون يجي زويون حتى هو مبرد، او يتخدم لون بلون اللي كتكون جون وباغا شي حاجه مستيليه. توسكي زي بغي بونتير كيدخل فيه الحمر تيجي رائع. دونك ها انت الطيحه ديالو فريمون ملي كنقول خفيف راه خفيف، راه صيفي 100%. هادشي هادي كلشي جوج ونص، تبقى عليه سميتو. اذا صحاباتي حباباتي خواتاتي كي كنقولوا ما بتيت فامي اللي ولات عندي الحمد لله، هانتوما الشكيلات. شوفوا انا كنحاول نوصل لكم الزواقه واللون، ولكن لو توشي الا كانت ثقه بيناتنا كنحاول نوصلها لكم بفمي. جمع كلشي وغدير ثمن واحد وتصور في انت مولات الناس. الخير كرمي الكليان. شوفوا هذا كي داير، كاين اللي تقدر تزيد عليه اون موسلين، دير لا موسلين فوق اولا لا تديرو جلابه مبطنه، تقدر دير عليه المسلم، تقدر دير عليه السوسدي. كاين الا كانوا شافوا الفيديو ديال شحال هادي اللي دوزتو ديال الجلب بالحقيق، كانوا بحال هاد التواب تحت السوسدي مخطين وغيور، ومازال كاينين تويبات اخرين غادي نوريهم لك اسبرو بداكشي المره اخرى ان شاء الله. شوفوا هذا بحال لو جونغ ديال ارميس، كتشوف الزواق هكا تيحيروا ملي كنخدموا فيهم تيحيرونا هاد الكليان. اذا اللي بغات البلدي تلبس عند اثواب جيجي، واللي بغات الرومي حتى هو تلبس. وبارك من لقينا المعدة نقول الحطه ولا اللبسه ولا شنو الهضره. التصواب والله العظيم الا ما كرهتكمش تكونوا وتقيسوا. انا توجور كنهضر على لو توشي هي الثوب. دونك كتشوفوا نتوما الزواقه كتشوفوا اللون، ولكن لو توشي الا كنتو كتثقوا فيا صحاباتي حباباتي راه الثوب طايح ومبرد، وكتقدري تستغليه بزاف د الحوايج من غير البلدي. دونك هاد الثوب مزوقين
انا انسيستي باش يكونوا جلابه، يكونوا كسوه، اون شوميز، بونطالون انصامبل، على حساب كل وحده وشهوتها لاش بغاتو. كي كتقولي ديما حطي الثوب وقولي لا شيري. غندوز لك هذا، غنتزوم يا يوسف لان باقي عندي الزواقات بزاف هنايا. صحابات اللي كيبغيو داكشي لي كولور في لاشومبر، هذا الزواقه ديال يوسف كي كتجي لتحت. نساها زواقه اخرى الماس هي. الناس اللي سولات على هاد السواب ها هما كاينين على هاد الزواوق اللي جبناهم العام اللي فات. هاد لو روز والكري بحال الزواقه فيه بحال الجاكار. هاد الزواقه جاكار ملي تكون كارو هكا كنسميوها الجاكار. كيف الحاله هذا يتخيط بالروج، يتخيط بالصفر، يتخيط اللي بغات شي حاجه لا طوندونس تدخل لون مختلف لا علاقه بالثوب، كتجي فكره زوينه. تخيطوا بالحمر، تخيطوا بالتوركوا، تخيطوا بالصفر، ما تدخلش كاع اللون ديال الثوب، كتجي جديده روميه محدقه. وكتقول صافي يجيو دي زونسومبل افيك دي بونطالون ولا دي شوميز طوال محلولين حتى لتحت. دونك كل وحده على حساب ذوقها وشنو بغات. شوف هذا عاوتاني شتي يحلى يا ناكلو العوديه، ناكلو الشلحه، ناكلو تكون مقلوبه لي في الجداد. الشلحه ما كتنقصش ياك السير، تكون شلحه بن جد. دونك كاين هاد لو بارم داخل فيه هاد الكونتير. كيف قلت لكم البنات راه سي لا غروند مون، كنقولها وتنعاودها لان رجعتوا للفيديوهات اللي بدينا فيهم في الاول فاش واحد الاسواق جيجي كنقول لكم الزبري والسيرتون والبونتير راه سي لا غروند طوندونس كيدخلوا فيهم رقيق او كيجيو رائعين، لا في القوامج لا في الكساوي لا في جليلبات صويميين. دونك باقي هادي غادي نقولها لهم. دونك كاين الزواقه اللي فيها 300 متر في هادشي اللي دوزتو، ماشي كلشي، مي كاين بعض الزواق اللي فيهم 300 متر. دونك توجور في نطاق الزواق نوريهم الشديدات. دونك بحال هادي اللي شفتو دابا ها هي في الكحل، شده من هنا. كاين هاد الزواقه، كاين هاد الزواقه هادي حتى هي كتشوف معنا السيس. حنا كنحاولوا نعطلو شويه باش تبان لك ليماج. كاين هاد الزواقه ولا تكونوا ثقال عليكم نطولوا عليكم. كاين هاد الزواقه هادي حتى هي بارون، هذا راه خفيف حتى هو الصواق هو كتشوف فيه هاد كيفاش الثواب طايح. مزوقين كيقول لك ديري فوق السوسدي، ما كاينش السوسدي داير هنا ولا لاموستيل، تقدري ديري فوق السوسدي، تقدري ديرو في الفوق لاموستيل، راه ماشي شي حاجه اللي ما كتطلب شي مجهود في الخياطه ولا هذا. دونك شفتوا هاد الزواق، دونك كي قلنا لو لان مزوق قلنا، ولو لان اوني وفيه غير طرزه وحده. دونك هاد الثواب كلهم 100 ونص على 2 ونص عند اثواب جيجي حصريا حصريا عندنا. دونك الثوب
زويون كي كنقول جلابه، قفطان، قميجه، كسوه، بونطالون، على حسب شنو السيده شنو بغات. دونك هاد الثواب عند جيجي 200 درهم. 4000 ريال، جوج ونص على متر ونص. 200 درهم. وكاين الزواقات اللي فيهم 3 متر. وكاين الزواقات اللي بغات بالنسبه 3 للسيده متر بغاتها ودير لنا كبشة فراشة هذاك. او بغاتها كتكون عامره ولا بغات تفصل في الكيمونو، صافي الكيمونو اصلا كيبغي 3 متر. دونك كل وحده شنو هذا كاين 3 متر. الثمن ديال 3 متر الثمن ديال 3 متر و 250 درهم. 250 درهم. دونك مرحبا بكم خواتاتي صحاباتي، ونهار زوين هذا اللي طلينا عليكم، ونتمنوا تكون طله خفيفه. دونك كنشكر مهدي، كنشكر يوسف، كنشكركم حتى ما نتوما. تنساوش اللايك والابوني والبارطاج. اللي عجبتها شي حاجه راه دير سكرين وتاخذ لي النوامر من تليفون الصندوق ديال الوصف. الدراري ديما كاين. واللي ما جاوبهاش شي واحد راه ماشي ما جاوبهاش، عارفي راه اللي عنده لي كوموند راه متابعين، ما يجيش يسبقك انت يلاه صيفطتي لي ميساج كيكون كيجاوب الناس اللي سبق غادي يوصل نمرتك راه غادي يقادك لا كوموند ديالك. التواصل شويه صعيب في هذا الوقت، كيكون الضغط في التليفون. دونك صبروا معنا تيزعوا خاطركم، وكنظن ان جميع المستمعين كيعرفونا كنجاوبوا، ولو ساعيتو في 2 الصباح في 3 ديكالاج كنجاوبوا، هوغير والله ديال كنجاوبوا. كندا فرنسا بهذا ماشي مشكل كنجاوبوكم، ولكن اللي ما جاوبناهاش غادي نجاوبو، غير كيسيون ديال الضغط على الدراري. دونك نتمنوا نكونوا خفاف ظراف عليكم، وبدايه الصيف تكون موفقه علينا وعليكم، والله يرفع علينا هذا الوباء، وتجيو عندنا فيس تو فيس نشوفوكم، لان توحشناكم. نهاركم مبروك.